بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم. فلولا إذا بلغت الحلقوم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. وأنتم حينئذ تنظرون. وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين. فلولا إن كنتم غير مدينين. فلولا إن كنتم غير مدينين. ترجعونها إن كنتم صادقين. ترجعونها إن كنتم صادقين. ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين. فأما إن كان من المقربين. فأما إن كان من المقربين
فروح وريحان وجنة نعيم فروح وريحان وجنة نعيم فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين وأما إن كان من أصحاب اليمين وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين وأما إن كان من المكذبين الضالين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم فنزل من حميم وتصلية جحيم فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين إن هذا لهو حق اليقين إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم